معلم وين صاير فرع الهرم بعزاز؟ بعزاز ما في، لتروح حلب. يا سيدي بدي اقص ايدي من هون او اقول لك من هون، اذا في بكل عزاز مكتب للهرم. استاذ هون فرع الهرم؟ ايه طبعا هذا الفرع تابع للهرم. حول لي هدول على الشام على هذا العنوان. تفضل استاذ خلي يستلموا. وصلوا؟ طيب استاذ في عندكم شام كاش؟ نعم استاذ، نحن مو بس في عندنا كمان خدمة تسليم شام كاش، وعندنا كمان تسليم بنك التجاري وكثير خدمات بتقدمها شركة الهرم. لحظة بس، قلت لي بقص ايدي اذا في الهرم، هذا الهرم ولا لا؟ شي معي. هذا فرع الهرم يلي بعزاز، ما بين مجمع المدينة وشرقي سوق المسقوف. ما بدي اقطع ايدك، بس بدي افنشك.